ايه ده؟ بيحاول يحط الخيط في الابره. اكبر مشكله بتواجه اي ام. هيعمل ايه؟ يا ابن اللعيبه، ده انا امي هتفرح بيا قوي لما اقول لها الحركه دي. بس كده؟ تقشير البصل سهل قوي كده؟ ايه ده؟ مصفى بيغسلها، بيبقى حوار. يا بنت اللذينه، ايه السهوله دي؟ انا زي ما كنتش اعرف الحاجات دي. الحاجه بتحط الهدوم في الشنطه. ماشي. فين المشكله؟ غلط اصلا. اه، حطيت الشنطه بالطول. اه يا حاجه، كبيره بس شقيه. دي حطت الدولاب كله ولسه شنطه فيها. يا بنت اللذينه، ده انا كنت بقعد احشر في الشنطه ومعرفش اقفلها في الاخر. دي حطت هدوم الدولاب كله. وبكل سهوله الشنطه بتقفل بكل سهوله. جامد. عم بيحاول يطلع الصفار. بس كده؟ ايه السهوله دي؟ انا ضاع من عمري كتير يا جدعان والله. عارف الحركه الرخمه دي. قصه حزينه. عايزه تفصل الميه، عايزه تنزل الميه بس. جابت عود سنان. اه، متقوليش كده خلاص. يا بنت اللذينه، انا ضاع من عمري كتير يا جدعان والله. ازاي ما كنتش بعمل كده؟ ايه ده؟